كسرت البكتيريا يا معلم. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الآن إن شاء الله حنبدأ بوضع مركب جديد، تقنية جديدة لتحلية المياه. هذه التقنية تقنية النانو، المعنى الحقيقي لكلمة نانو. شايفين بيكون كم 30 جرام. خلينا نوسع كمان هيك شوية كده. طبعا تحتاج إلى برودة معينة، درجات حرارة معينة عشان تبدأ تتفاعل. ولها طريقة طبعا، الطريقة أسوي الجهاز ده نورت شوية بس ما أدري هو حيظبط ولا لا. يا مسهل. نايس ممتاز. نبدأ الآن نشتغل كده ولا حسوي مشكلة. إن شاء الله إنها تكون طيبة. بعد نسوي زي كده في البيت. لكن هو ده اللي اتفقنا عليه. نحط لها السلكات. الآن بيصير عملية خلط النانو ماتيريال أو النانو بكتيريا اللي موجود من الخارج جوا. الآن هذا تقعد في درجة حرارة معينة، تقعد لمدة 24 ساعة في حالة الخلط. بعد كده احنا حنصبها على أحد الأبيار اللي فيها ملوحة عالية جدا. النانو الموجودة التقنية دي، النانو تنزل تاكل الأملاح اللي موجودة في الأبيار، تبدأ تمشي إلى العروق وتاكل الأملاح اللي موجودة في العروق، وتبدأ توصل إلى مصادر الماء وتتمركز هناك، وتبدأ تاكل الأملاح اللي موجودة في مصادر الماء. هذا يعني إنه البير حتصير حلوة إذا تم تحلية مصادرها، مصادر الماء اللي بتغذي البير. كذلك حنستخدمها على مياه البحر. هنشوف النتائج. أنا أخذت عينة من موية البير وهحللها بكرة في القارورة هذه عشان إيش؟ نكون في نفس الوضعية إن شاء الله. بكرة لما أجي أنا أصورها. بعدين تكون هنا
بكره هحللها ان شاء الله، نشوف ايش النتائج. طبعا لازم نبعد جميع النوافذ الكهربائيه عن تسرب المياه. نوقف التصوير الآن ونرجع نكمل إن شاء الله بكرة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لو نجحت تجربة النانو بكتيريا، انتوا عارفين ايش اللي حيصير يا اخوان. يعني انا ممكن اجيب موية من البحر، اعبي خزانات تغطي جدة كلها، بس اصب النانو بكتيريا هذه 6 لتر فيها واسيب 24 ساعة، كل الموية تصير حلوة. عارفين خطتي في التحلية شيء؟ طبعا الان بعد 2.5 ساعة سحبت انا عينة الان من البير، حطيتها في القارورة دي، حسوي لها تحليل. بس الان صارت لي مشكلة بسيطة، انه انا سبت الموية تقلب في البير وانفصل اللي من هناك، وكب الموية كلها طلعت برا البير في الارض. ان شاء الله تكون الموية دي ملوحتها نزلت، وكذا ان شاء الله حلينا مشكلة الملوحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هذه الموية اللي بتجينا من التحلية، موية التحلية. هذه العينة اللي سحبناها من البير قبل ما نحط لها قبل ما نسوي تجربة النانو بكتيريا عليها. وهذه الموية اللي طلعناها من البير بعد 2.5 ساعة من وضع النانو بكتيريا، اللي بنسوي تحليل نشوف مستويات الملوحة. طيب قلنا هنستخدم جهاز TDS زي ما شايفين. هذه الموية حقت التحلية ملوحتها 220 BPM. خلينا نفعل الكاميرا. 220 BPM. تمام. هنخش للموية اللي جبناها من البير قبل ما نسوي التحلية. 8000 9009 9020 ملوحتها 9020. طيب خلينا نرجع نشوف. طبعا لازم احنا ننظف، نشوف بعد ما وضعنا البكتيريا كم بتكون. 8081 يعني نزلت كم؟ 1000 بعد 2 ساعة من استخدامها، وهذا شيء طيب ما هو بطال. طبعا هو المفروض تصير النتيجة بعد 24 ساعة. نفس الموية دي 9000 والله زادت، شوف الآن 9050 و40 42، يعني خلينا نقول almost 10,000. تمام. ملح، كلها ملح. خلينا نشوف قديش حيستقر. يعني 9053 55 57. كل ما زاد مستوى الملوحة هي بتقرأ 57. رشد على 9057 درجة نسبة الملوحة. حقة البلدي حقة التحلية قلنا 220، بس طبعا عشان دحين جاءت ملوحة من دي. وهذه حقة البير 8086. يعني هذه المويتين الكاستين هذه من نفس البير، فكيف هذه 9057 ودحين صارت 8086، يعني نزلت 1000. وضعناها لمدة 2 ساعة فقط،
وهي المفروض تجلس لمدة يعني تبدأ النتائج من 4 ساعات إلى 24 ساعة كحد أقصى، وتصير الموية حلوة تماما. طبعا الآن بعد 2.5 ساعة سحبت أنا عينة الآن من البير، حطيتها في القارورة دي، حسوي لها تحليل. بس الآن صارت لي مشكلة بسيطة، إنه أنا سبت الموية تقلب في البير، وانفصل اللي منك وكب الموية كلها طلعت برا البير في الأرض. إن شاء الله تكون الموية دي ملوحتها نزلت، وكذا إن شاء الله حلينا مشكلة الملوحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هذه الموية اللي بتجينا من التحلية، موية التحلية. هذه العينة اللي سحبناها من البير قبل ما نحط لها قبل ما نسوي تجربة النانو بكتيريا عليها. وهذه الموية اللي طلعناها من البير بعد 2.5 ساعة من وضع النانو بكتيريا، اللي بنسوي تحليل نشوف مستويات الملوحة. طيب قلنا هنستخدم جهاز TDS زي ما شايفين. هذه الموية حقت التحلية ملوحتها 220 BPM. خلينا نفعل الكاميرا. 220 BPM تمام. هنخش للموية اللي جبناها من البير قبل ما نسوي التحلية. 8000 9009 9020 ملوحتها 9020. طيب خلينا نرجع نشوف. طبعا لازم احنا ننظف، نشوف بعد ما وضعنا البكتيريا كم بتكون. 8081 يعني نزلت كم؟ 1000 بعد 2 ساعة من استخدامها، وهذا شيء طيب ما هو بطال. طبعا هو المفروض تصير النتيجة بعد 24 ساعة. نفس الموية دي 9000 والله زاد، شوف الآن 9050 و40 42، يعني خلينا نقول almost 10,000 تمام. ملح، كلها ملح. خلينا نشوف قديش حيستقر. يعني 9053 55 57. كل ما زاد مستوى الملوحة هي بتقرأ 57. ريشت على 9057 درجة نسبة الملوحة. حقة البلدي حقة التحلية قلنا 220، بس طبعا عشان دحين جاء ترى ملوحة من دي. وهذه حقة البير 8086. يعني هذه المويتين الكاستين هذه من نفس البير، فكيف هذه 9057 ودحين صارت 8086، يعني نزلت 1000. وضعناها لمدة 2 ساعة فقط، فهي المفروض تجلس لمدة يعني تبدأ النتائج من 4 ساعات إلى 24 ساعة كحد أقصى، وتصير الموية حلوة تماما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الآن بدينا في عملية وضع سيستم لتحلية الأبيار باستخدام جهاز زي ما احنا شايفين. هذا الجهاز بياخذ الموية من البير. المفروض انا طلعت له موية تكون برا، والاخر بيصب جوا. تم تركيب، وحنشوف ايش اللي حيحصل ان شاء الله اذا بدأنا عملية التحلية.
رجع لكم شوية.